الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تتعرض الأرض بشكل عام في مثل هذا الوقت أو في مثل هذا الشهر من كل سنة لاضطرابات جيوفيزيائية وجيومغناطيسية دورية مركزة عن باقي شهور السنة نظرا لاقترابنا من الكوكب المذنب نيبيرو، وعليه فإن التأثير المباشر المنصب على الأرض يزداد كل سنة عن السنة التي قبلها. بالنسبة للمراقب، بالنسبة لمن راقب معنا منذ السنة الماضية لهذه السنة، التغيير واضح جدا، وذلك نظرا للاقتراب الكتلي ما بين الأرض والطارق نيبيرو، والذي يزداد كلما اقترب موعد الوصول. لكن الملاحظ في هذه السنة أن الاضطرابات أو الاضطراب العام وصل إلى مستويات قياسية وتاريخية لم تصل لها الأرض من قبل. فمثلا تردد شومان سجل نبض الأرض وصل إلى مستويات عليا جدا، وعدد زلازل وصل للآلاف. نتحدث عن الزلازل، هناك بعض الإخوان يقوموا ببحث في تطبيقات الزلازل، وتطبيقات الزلازل لم تعد تعطي إلا القيمة الكبرى من 5 فما فوق. لذلك فإن عدد الزلازل التي تعطيه للسنة يكون بسيطا، وإذا قارنته مع السنوات الماضية مع السنوات السابقة قد يكون أقل من السنوات السابقة. لكن الإشكال الكبير أن هناك عدد جد كبير من الزلازل المتوسطة والضعيفة. هذا إن دل على شيء يدل على الاختزان الكامن في الأرض، فأي زلزال وأي هزة أرضية فهي تعتبر هزة أرضية. لو تم اختزانها لمدة أطول وتم تفريغها بدفعة واحدة هذه الآلاف من الزلازل، ماذا ستعطي؟ ستعطي لنا زلازل جد قوية وزلازل الميغاليختر. الالتواءات الشديدة متواصلة على الحقل الكهرومغناطيسي الأرضي، والشحن الطاقي على الحقل الأيوني في الأيونوسفير كذلك، وهناك حالات لانتباج حقلي وكذلك تشوهات جد قوية. ورغم أن السرعات أو سرعات الحقل الدخيل في بعض الأحيان لا تتجاوز حتى 700 كيلومتر ثانية، يعني أنها ضعيفة ليست قوية، لكن بتواترات متباعدة بعض الشيء. فلو تحققت معنا السرعات المناسبة بالتواتر المطلوب لحصلنا على انهيار حقلي مؤكد، لأن حقولنا أو حقلنا الكهرومغناطيسي الأرضي من شدة الضربات التي يتعرض لها لمدة طويلة أصبح جد هش وضعيف. فالانتباجات كما قلنا هو انتفاخ في حقل الأرض نتيجة تعرضه لحقل دخيل يعاكس شعاعيا في اتجاه الرياح الشمسية، فهو يأتي من الاتجاه المعاكس للرياح الشمسية. في الانتباج تبقى محصلة القوى لصالح الرياح الشمسية، لذلك لا يصل للانهيار. أما الانهيار الحقلي للأرض فهو تبعثر خطوط الحقل الأرضي نتيجة تعرضه أيضا لحقل دخيل يعاكس شعاعيا الرياح الشمسية، لكن محصلة القوى في الانهيار تكون لصالح الحقل الدخيل. إن كمية الاختزان الطاقي في فترة الانهيار ولو كانت بسيطة، ولو كان توقيت الانهيار ساعة أو نصف ساعة مثلا، فقوة التخزين الطاقي في هذه المدة هي أضعاف مضاعفة من كمية الاختزان أثناء الالتواء الشديد أو الانتباج. هذه الانهيارات لن تتحقق بالشكل المطلوب إلا بعد تجاوز
نيبيرو لمدار المشتري. فالوقائع التي نعاينها الآن تؤكد لنا أنه لم يتخطى بعد هذا المدار. ويلاحظ معنا الآن أن هناك اختزال متواصل، ولكن بنسب تفريغية قد تعتبر ضئيلة. فالتفريغ لا يتم إلا من بعد تجاوز حد الإشباع، وعليه فقد يتقدم زمنيا عن فترات الشحن. لنبسط أكثر، فالتفريغ الجيوميكانيكي الذي يعطي الزلازل وهي انفجار البراكين وغيرها، هذا التفريغ يكون بعد شحن طاقي للأرض، لكن يكون بعد إشباع، بعد أن تصل الأرض لإشباع. لذلك تبحث عن تفريغ هذه الطاقة عبر زلازل وبراكين. إذن ما قد نلاحظ شحنا طاقيا، لكن لا وجود لتفريغ إلا بعد الوصول للإشباع، وهذا هو المقصود. وعليه كما قلت فقد يتقدم بنا الزمان بعد الشحن لنصل للإشباع، ويتم التفريغ عبر سلسلة نبضات كما نرى الآن، سلاسل من فئة 2 و3 و4، وقليل من فئة 5 و6 ريختر، أو عبر نبضة شديدة القوة كما يقع في بعض الأحيان تصل إلى 6 أو 7 فما فوق. وتوقيت وقوع هذا التفريغ مجهول زمنيا، وقد تحدثت عن هذا الموضوع، عدم قدرة توقع مهما وصل العلم الآن. لا نستطيع حتى توقع متى تقع الزلازل، فما أوتيتم من العلم إلا قليلا. وقد رفعت فيديو البارحة حول هذا الموضوع، عدم قدرة الإنسان توقع للزلازل والحيوانات تتوقعها، وأعطيت مثالا، فمثلا الحمار يتوقع الزلزال قبل وقوعه ب20 دقيقة، والمعز أكثر حساسية منه للزلازل. ويمكنكم العودة إلى الفيديو، فهو في القناة الثانية. من يلاحظ الآن كوكب زحل، فهو في أقصى الجنوب الشرقي لنصف الكرة الشمالي، وذلك بعد غروب الشمس. يعلم أن زحل في هذه الأيام في فترة اصطفاف مع الأرض والشمس، لكن نحن نعلم أن موقع الكوكب ذو الذنب أو المذنب نيبيرو الآن هو يسار كوكب زحل بقليل. إذن نيبيرو الآن يصطف أيضا مع الأرض والشمس. لكن هناك تقديرين: التقدير الأول الذين يحسبون بقانون كيبلر، وأكرر أن نيبيرو لا يخضع في حركته المدارية لهذا القانون، وعليه بالنسبة الذي يحسبونه على هذا القانون كيبلر فقد سيكون في المطلع الفلكي الساعة 19:23. أما من كان يتبع التقدير الروسي الذي لا قيمة له الآن، فهو يقول سيكون هذا الاصطفاف بعد أسبوع من الآن تقريبا. إذا بحثت في الخريطة الفلكية أعاني النجم ذو الرمز الفلكي HEP 95077 سوف أطرحه لكم هنا، سيرى تلك الإحداثيات محققة بالفعل في منطقة هذا النجم. ولنلاحظ هنا الخريطة الفلكية هنا، حيث يشير المؤشر الأزرق لكوكب زحل، والمؤشر الأخضر فهو موقع نيبيرو عبر التقدير كما قلت الروسي، والمؤشر الأحمر فهو حسب قانون كيبلر. يلاحظ القرب الشديد بينهما، لا يوجد فرق كبير، حيث أن موعد الوصول الذي كان يفصل ما بين التقديرين هو شهر تقريبا، لكن هذا التقدير الآن قد مر، لأن التقدير الروسي كان مقدرا 2021 2021 لم يعد منه شيء.
في هذه المنطقة بالفعل يظهر عبر التلسكوب مناسب ذو عيار متوسط، لكن بالنسبة لي فنحن ننتظر تحقق العلامتين المتلازمتين كما أقول دائما، ولا وجود لتقديرات، لأن التقدير بتقدير رب العالمين فقط. الوقائع أمامنا ستتكلم وتخبرنا بكل تأكيد، ولله الأمر من قبل ومن بعد، وأرجو أن تكون الصورة قد وضحت. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.